Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم ب recette جديدة تاع روز ب la sauce يجي بزاف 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 بنين. واش نحتاجو؟ نحتاجو حبه بصل، نزيدو عليها مارس تاع اللحم ولا الدجاج ولا واش عندكم، نزيدو فلفل كحل، نزيدو زنجبيل، ونزيدو مغرفه كبيرة فلفل احمر، نص مغرفه طماطم concentrée، ونص مغرفه كزبر وثوم والملح، ونزيدو التوابل تاع اللحم. نديروهم فوق النار يتقلاو، ونزيدو عليهم زيت زيتون ومغرفه سمن. وهنا في طاوه واحدة اخرى درت الماء والزيت والملح يغليو. من جهة واحدة اخرى راني نقلي في البرمة نتاعي حتى تتقلى très très bien. في الكاسرول تاعنا كي تكون غلات نزيدو عليها زوج كيسان تاع ام وليد روز ونخليوه يطيب نص طياب، ما يطيبش مليح، نخليوه يطيب نص طياب. والبرمه تاعنا بعد ما تكون تقلات نزيدو لها حوالي لتر ونص ماء يكون يغلي، نمرقوه بها ونسكروا la cocotte تاعنا ونخليوها طيب على جهة. هنا ما نسيت ما حطيتش الدبشه والمعدنوس، درت لهم من بعد. هنا بعد ما طابت la sauce تاعي نحيو اللحم à côté ونهز الروز تاعي اللي كان طايب نص طياب، نعاودو نديروه في la sauce ونحطوه يتجمر على نار قليله حتى الروز تاعنا يشرب هذاك la sauce كامل. هنا نكونوا لحقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى ان الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تدعموني باشتراك و j'aime و commentaire وتبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم. سلام.